أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آئے ہم قرآن مجید پارہ نمبر 2 سورۃ البقرہ آیت نمبر 161، 62 اور 63 کی مشق کرتے ہیں۔ ان الذین کفروا وماتوا وهم کفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الف زیر نون ان نون زبر لام نل ان اللام زبر لا ان اللہ دال زیر یا دی ان الذین نون زبر نا ان الذین کاف زبر کا فا زبر فا کفرا پیشوا رو کفر واو زبر وا میم زبر الف ما وما تا پیشوا تو وماتو واو زبر وا ہا پیش میم ہم وہم کاف پیش فا کف فا زبر الف فا کفارا دو پیشرن کفارن الف پیشو لام کھڑی زبر لا اولا حمزہ زر ای اولا اکاب زبر کا اولائکا عین زبر آ لام زبر یا علی علی حاضر میم ہم علیہم لام زبر عین لا عنون زبر نا لعنتا پیش لام تل لعنت اللام کھڑی زبر لا لعنت اللہ حاضر ہی لعنت اللہ واو زبر لام والمیم زبر ما والما لام کھڑ زبر لا والملا حمزہ زر ای والملائکہ زبر کا والملائکہ تا زر تی والملائکتی واو زبر نون والنون زبر الف نا والناسین زر سی والناسی الف زبر جیم اج میم زبر ما اجمع عین زر یا ای اجمعین نون زبر نا اجمعین خا کھڑی زبر خا لام زلی خالد دال زریادی خالدین نون زبر نا خالدین فا زریا فیہا زبر الف ہا فیہا لام زبر الف لا یا پیشیو لا یو خا زبر فا خف لا یخف فا زبر فا لا یخفا فا پیشفو لا یخففو عین زبر نون ان ہا پیشفو انہو میم پیش لام مل انہمل عین زبر آ دال زبر الف ذا عذابا پیشبو عذابو واو زبر وا لام زبر الف لا ولا ہا پیش میم ہم ولا ہم یا پیش نون ینزا زبر زا ینزا
را پیشوا رو ینظرون نون زبر نا ینظرون واو زبر وا الف زر ای و الام کھڑ زبر لا و الہ پیشو و الہ کا پین میم کم و الہکم الف زر ای لام کھڑ زبر لا الہ پیشوا ہو الہ واو زبر الف وا الہ و حاضر حی دال دو پیشدن و الہکم الہ واحد لام زبر الف لا الف زر ای لا ای لام کھڑ زبر لا لا الہ زبر ہا لا الہ الف زر لام لام زبر الف لا الہ پیشو واو زبر را ور ور را زبر ہا رہ ور رہ میم کھڑ زبر ما هو الرحمہ نون زیر را نر را زبر را نر را حاضر یا حی هو الرحمن الرحیم میم پیشمو هو الرحمن الرحیم إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم آئے ہم ان تینوں آیتوں کی تلاوت کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله
أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. इंशाअल्लाह आने वाली वीडियो में हम अगला सबक पेश करेंगे।